يعني الله عليك، هسه اذا جيت اسالك، هسه جيت وقفت فوق راسك وقلت لك او قلت لك ليش ما تقرا؟ ليش ما تقرون؟ ليش ما تقرا؟ ليش ما تقرين؟ شنو حجتك؟ شنو عذرك بحيث اقول لك حقك؟ شنو عذرك؟ يوتيوب شرح كل الملازم من الالف للياء اكثر من استاذ، الكل ملازم، بوتات، امتحانات، توجيهات، اسئلة وزارية، اجوبه نموذجيه، تسهيلات بشتى انواعها. والله العظيم والله وما محلفيني ولا ساليني. انا اتذكر من كنت طالب سادس كان عندي نسخه كيمياء، اسئلة كيمياء 2015، اسئلة وزارية مال كيمياء، محتفظ بيها يعني كانه كنز، مو اسئلة، نسخه واحدة.